وانت فين جوزك يا جينا؟ انا عارفه يا ماما، بقاله فتره بينزل كل يوم. انا عارفه فين بابا يا تيتا. فين يا فريده؟ بابا بقاله فتره بيروح لدكتوره اسمها مروه رحاب. وبتاعت ايه بقى الدكتوره مروه رحاب دي؟ دي بتعمل عمليات تجميل، بس بابا رايح يعمل شعره بس. قلتيلي راح يعمل شعر وعمليات تجميل. وده معناه ايه يا ماما؟ اسكتي، سيبيك انت في خيبتك يا اختي وخلينا على الطلعه دي. طالعه؟ طيب اكمل المسلسل. كنت جاي عشان شعري مش عشان حاجه. ايه ده كمان اقرع؟ غطي. طيب انت عايز ترتاح تطلع شعر وكل حاجه، انا هريحك. هتريحيني ازاي بس؟ فهميني يا عم استنى. فهميني. انا مش عايز ضبط، مش عايز هعمل ايه؟ الضبط ليه؟ انت هتعملي لي ايه يا عم انت مش دكتوره على فكره، شكلك حد تاني. يا عم انت مش دكتوره، انت مين انت حضرتك؟ مش عارف، انت بتشبهيني بحد اعرفه، انت بتشبهيني بحد اعرفه. ايه ده عملت ايه؟